أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا النهاردة صفة جديدة من صفات النبي صلى الله عليه وسلم، الذي يقول فيه القائل: ماذا يقول الناس فيك وربهم بأتم تربية له رباك، صلى عليك الله يا علم الهدى، ما اشتاق مشتاق إلى رؤياك. الصفة اللي معانا النهاردة من صفات سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم هي صفة الجسم. كيف كان جسمه وجسده صلى الله عليه وسلم؟ فالروايات التي معنا ستبين لنا كيف كان جسد النبي صلى الله عليه وسلم. وأولى هذه الروايات هي رواية سيدنا أنس رضي الله عنه، حيث قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم حسن الجسم، أي حسن الجسم لونا ونعومة وطولا واعتدالا، كان حسن الجسم صلى الله عليه وسلم. أما الرواية الأخرى وهي رواية البراء بن عازب، حيث قال: كان صلى الله عليه وسلم بعيد ما بين المنكبين، أي عريض الظهر، كان ظهر النبي صلى الله عليه وسلم عريض، وهذا يلزم أيضا أن صدره صلى الله عليه وسلم كان عريض، وهذا يدل على مدى القوة والنجابة. لما شخص يكون عريض الظهر وعريض الصدر، هذا يدل أنه في قمة القوة والمتانة، فكذلك كان صلى الله عليه وسلم. وأما الرواية التي بعد ذلك فهي رواية سيدنا علي رضي الله عنه، حيث يقول: كان صلى الله عليه وسلم ضخم القراديس. ضخم الكراديس يعني ضخم رؤوس العظام، رؤوس العظام اللي هي المفاصل كانت ضخمة، وده يدل على أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في منتهى القوة، أن رؤوس العظام اللي عليها اللحم اللي هو العضلات والعضلات المتصلة ببعضها البعض عند المفاصل كانت ضخمة، وهذا يدل على مدى القوة التي كان فيها صلى الله عليه وسلم. لذلك ضخم الكراديس يعني كانت رؤوس العظام الملتقية عند المفاصل كبيرة، زي الركبتين والكتفين، المفاصل دي كانت كبيرة، وده يدل على مدى النجابة والقوة التي كان فيها صلى الله عليه وسلم. وأيضا الرواية التي معنا وهي رواية هند بن أبي هالة رضي الله عنه، حيث يقول أن النبي صلى الله عليه وسلم كان شثن الكفين، شثن الكفين والقدمين. يعني إيه كلمة شثن الكفين؟ شثن الكفين أي ضخم الكفين وعظيم الكفين، وده يدل على مدى القوة. لما إنسان تكون يده ضخمة بصورة معتدلة وغليظة بصورة معتدلة، هذا يدل على أنه شخص قوي. لذلك كان كذلك صلى الله عليه وسلم، كان ضخم اليدين ضخم الكفين وعظيمهما صلى الله عليه وسلم. ولا ينافي ذلك أنه صلى الله عليه وسلم مع تلك الضخامة والغلظة أنها كانت كفيه صلى الله عليه وسلم كانت في أرق ملمس وأنعم ملمس، فكما قال سيدنا أنس رضي الله عنه: ما مسست خزا ولا حريرا ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيده صلى الله عليه وسلم كانت ضخمة وغليظة، ومع ذلك كانت ناعمة، ولكن الضخامة التي فيها والغلظة والعظم الذي كان فيها يدل على مدى القوة التي كان فيها صلى الله عليه وسلم. فهذه كانت صورة مختصرة لجسد النبي صلى الله عليه وسلم بشكل عام، نعرف منها كيف كان جسده صلى الله عليه وسلم. وبكده يكون انتهى فيديو النهاردة. أشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله. لا تنسونا من صالح دعائكم، ودمتم في رعاية الله.